هاي everyone سلام دي خبراتي كمي كأني سلام دي لو ما عند بحدش بدي متأكد زلهم كم ترى زلهم كأنا يا hair treatment حزة ما زلهم بدعم أقداسي أرستها كنزاربينا أنا بسبيشال خان ندق أنا مالتي زملكتي لو ما عندي كزارب تأجري ولا قطة فترة يكون بري كن انت زي غيرنا لخا كمتي ابس الزرعنه دامج كون كم سخلت أبرنا مجمرتا اسو كن امن علنا طبو زي قرار زي رغف الرعزو زبلت أجر كلونا تخوينو it doesn't matter no وحدي حاصير دي انا كم بزح داير بحالاكم كن قند أجرخا هيلزي يكون دلو سو لو ما انت اباتو كيرنا انا نزارب زي اتراد لخن قواليام سو تقنينا أنا نرى حجي اتي كندي نع أسقبر الله تريتمنت كنجركني أمود أتخاب دعم اختقرا معي خن بخيلتي مالتي بموياي بس خنا فاتح مسود أنا هو حجي تقني نيو كأني أي أن بزي قد سكت قبر زلك نجر ما قدنا مالتي اندحر كم سقول عسندين قليلنا نورمال راح بقى إن شاء الله نحاسبن بزخانة سامنا غيرنا قال خوينو ولا تبق توليدو تتصغرن تبق متي ولا تبق ايكون مالتي سلازي انا كل جيزه لعل عبسه بخمان تريتمنت زهبا تبلكون مغنانا يكونن بزخانة حجناتو ما قتلتا خاني كمستري زلخن كوكو فريز بلا غير ادوننا لا خلقنا سلاديك كابوش عو فاتحين عو كتحط ابوسلو زخانة صباح اغاطامي ات زيتناتا ودي اندي نيرت اي بلاست تنقد محجي تراني قد محجي اريك نيرت تزي كوينو ابس بيكتشر كتولكني نتن حدشتي بطعم زبلت زيت بقى انا قالي سازي طقمهني جنا تبلكن طقما تبلكن ناي كوكنت ياتا زيتي بطعم يصبطي سو سايز تقملو ما انت كن اساس لزوداخو اغاطام خا اوردر ايغبركن ويا غزاخن كابتي أنز تقوم زيتي قبر الله خم قبرها حنساب ندي بالله مالتي سو أنز تقوم زيت خاني ولا حنتي يسمى معي مور نابتي ناتشرال قص خدا غير سلر سراح خو بأوليف أويل غير ندقنا زنتاي بحال زي أزمارينو زي كنت شاز مثل تايز بحال قالي هزك أمام شاهي كوم غير سلر سراح كو كل جزء السر أزت أنشو كارفة دي قاله طب جير السرح كو زيتي اسبو جير 5 ريال نزل لخن داك أبات أركون دا ساعمكو قاله ملتات مساج جبر الله أريد خلى ميرات تأسى زد لي أتراي كل ما علتم تأجر خذ بلاخ الله موبايل قاله ملتات تدل مالتي كم زين في لك مشت أخو الله ندحر كوينه برلا ميرات تأجرها محس حفشاوي كم تقدم حج دبالكون تأجرها بزي ما مشت عبيا كساب قال حموش عمت درجش دش سكبت مال بإيديز مشت أرلانيرة تبالكون قاي تأمنان انتخاناس لذيذ وكابت زيابير تفترة زهاباس موركا عنها مليسة خاني وسيهولي نوخ ممكن خانس قب أهيبية مالتي سلازي كبراتي إذا مسرته ونجري كم علالوي كم زرابا زي كونه نحق خن حزو صبو غير مساج غير خان 5 ريال زلخن هابو خلط راح يكونن كطويت ويا بيلمنت مليسا تقبل زلزل خي حمما كم ذا غير خا كحدر لا مالتي حجي انت دلينا خاني كل معلتكم كنكم زغبر لا نورمال زيت تغبر بلا معتا 5 ساعتون يحصبا اي ويك اني زخون انا ماسك غبرت له خصاون تحصبتلا صيله لخي بلاي بزح كونكم بزح ماسك يغبرلاني ግን ሓንሳ ተመጽና ንገለ ማለት ከም ዘያዘይት ግን ኩል ማዓልቲ ዝገብረላ ምክንያቱ ኣብቲ ካልእ ግዜ ብትخمሽጣ ከለኹ ኩኡንና ከለኹ ገለ ኣብቲ ቆርበታ ዘይት ኣይገብረላኒ ኣብዚ ሓንሳ ዘይት ከም ዘገረ ማሳጅ ገረ ሓጺባ ያሽዕ ንጽባሒት እዚ ተሓጺባ ጸጉራ ገለ መለታት መሽጥያ እቲ ፎን ሄር ድራየር ገረ ንሽተ ካብቲ ጫፉ ፓላስትራስ ስሕብስሕ ባይለ ንሽተ ሰጥ ክብለለ ሞኒ ምንት ቆርጽ ላይ ለሕጅ ትቀንዲ አገዳሲ ኣብዝ መወዳእታ ክፋል ይዘሎ ማለት እዩ እንድሕር ጸጉረን ዘይን ቆርጽን ኮይና እንድሕር ዋላ ናትና ዘይን ቆርጽቱ ኮይና ዋላ ሓንቲ ዋላ ተኻና ኮይና ዋላ ገለ ብሎክ ኮይን ስለዘሎ ኣብቲ ጫፉ ዋላ ትርኢቱ ከማን ጽቡቅ ኣይኮን ዋላ ተፈጥሮ ነዊሕ ተኾነ ጸጉርና ማለት እዩ ካብኡ ሓሊፉ ዳሜጅ ኸውን ብጣዕሚ ጽኢሉ ወንጨር ጨር ድበለ
ዝኸውን ማለት እዩ እዚ ከዓ ፍቱን እየ ዝነግረክን ዘለኹ ሓደ ኣነ ንባዕለይ ካብ ጓዕ 17 16 ሒዘ ፀጉረይ ዝቆረፅኩ ጫፍጫፉ ማለት እየ ብጣዕሚ እዩ ዘፀብቆ ካልኣይ ከዓ ናይ ጓለይ ወላ ኣነት መጀመርታ ኣይቆርፀላን እየ ነይረ ከምዚ ፎን ገለ ስለ ዘይገብሮ ዝነበርኩ ከም ዝበልኩም ብዘይ መመሸጥ ዕበያ ኣነ ብኢደ እየ ዝምሽጠላ ነይረ ምክንያቱ እቲ ክትምንጨጭ ኮላ ገለ ስለ ዘጨንቀኒ ኣይምሽጣን እየ ነይረ ሕጂ ስለ ዘይምሽጣ ዝነበርኩ ከዓኒ ክልተ መዓልቲ ደይ ገለ መሽጠ ያፈልጥ ሓንሳ ናይ መመረቕታ ናብ ግሬድ 1 ክትሓልፍ ኮላ ሓንቲ መዓልቲ ከዓ ገለ እንድዕበር ስደይ ነይሩ ገለ መሽጥና ነይርና ምስ መሓዛይ ኮይና በቃ ብድሕሪ መሽጥ ያፈልጥኒ ሽዑ ከዓ ሓንሳብቲ ኣማሓዛይ ቆሪፃትላ ነይራ በቃ ብድሕሪ ተቆሪፃ ይትፈልጥኒ 5 ዓመት ግን ሞር ከዓ መፀበቐ ነይሩ እንተዝ ቆርፀላ ነይሩ ጫፍጫፉ ማለት ጫፍጫፉ ብጣዕሚ ዘፀብቆ ሕጂ እቲ ከምዚ ክንምሽጣ ኮለና ተምሽጣ ዘይትፈልጥሲ ፌስ ኮሎ ምሽ ከም ኖርማል ገለ መስለኒ ነይሩ وفقت ريتاي مبلكني مستمشطاسي تጫፉ ንፀጉር ዝፈልጥ ሰብ ማለት እዩ ትጫፉሲ ኩሉ ትሪቱ ትጨንፈር ናይ ፀጉርስ በቃ ስቂሉ 3-4 ጨናፍር ደለዎ ከም ገለ ይኮይኑ ነይሩ ሕጂ ግን ራእዮ ካብ ዝቆርፀላ ዳርጋ ዓመትን ገለን ኮይኑ ሎዛ ፎን ኒላ ካብ ዝጅምረላ ማለት እዩ እቲ ኣፎን ካብ ብጣዕሚ ጽቡቕቲ ኣብ ዝሓለፈ ክልተ ግዜ ቪድዮ ተዛሪበላ ነይረ ሕጂ እውን እንድሕደለኽና ኣብቲ ቻነል ኣትክም ብዛዕባ سريح الله هير دراير مالتي رأي خمس ترى زلخنا تحجزني مش قابلة حجك مغرات قبل كل خاخل معلتكم كنت أرد ألا أب شد الشاور حي بقى عبزو تبالا شو تجافون تو حدا قل شد الشاوعات تورحي يتسألني كي تبالا شو تجافو مالتي تأجرخات عنا رخيبو كي تنفس لذي كم جير لك حمزني عبيت جير إذ كان هنا لاقالي مسوقنا نتويك مستمشت أتكا لا بزخونة تعمرت أب قربتها زيتي أي قبر لاني كم زاز رأخنا كحت بخلو خط راح يزقبر الله تا زيتي مالتي أب تأجراكن تي حافي زيتي إذا أنت إذا بحال داكس يقبر الله مالتي كوننا خلو كوكودي وي كم زمشيت خمس مشيت أسه كده جمل خلو خطي هير دراير كقرب كابو لخياب له داتسيت ودينا لنا شعو كم زدرق قبلكم مش جمرة تعب قدام ما يزرعهن زيتي حجو مالتي مسرخكوا كاب عجيرة خالص لسيبلو تخالق جزيجن هانس أخاف تخستي مسجوبور كله درق مسبلة كاب وخا نزي إيدي لخياب بيله شاين كم زخوني قبره ما تزي كوينو أبز قربته بق أبتخ حسب خلله تبو جيرو ستي كم زبلو جيرة يقبر لا ودينا لنا عسرت جزء اللي زيت اللي حدد مبال أيد لناني نافر ناقل إني ذاك على عنا بلوك خونتي ما نافيت نايتو قربت نمبر من تقوم زبها لي بلون زيت غك أير كان حرج عجعت بلوخينكا تقوم خم زي بلون نقدر ما قدنا نقدر كنيدالي نعنا يخون ندقنا مالتي لو ما عندنا يقالي سلزريك تصل خبر كم ذات رأي أخذ لهم كأقوالي قال عينت جيرة كله تجوب أجيرة وهذا يعني نخلت سمنه